عليكم الدراري دريات، كنتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. اي واحد كيتفرج في هذا الفيديو، كنبغي نقول لك هو الكيك ديالي هنا فين كتلقى دابا الفيديوهات كاملين اللي كاينه في هذه القناة هذه، كنجبدهم من stream، من Kick. اذا ما عليك الا تدخل Kick، ضرب واحد follow، اذا طلقت stream غيطلع لك باللي طلقت stream وتفرج وانت مع راسك. المهم، او انستغرام ديالي حتى هو غتلقاه هنا، دخل ضرب واحد follow، وما عليك الا تدخل ضرب واحد subscribe لتحت، j'aime و partager مع صاحبك اذا عجبك الفيديو. المهم، نخليكم مع ال intro، نتمنى يعجبكم الفيديو ان شاء الله. So he's gonna get slapped if I don't have my peas today. I love my young boy, I won't lead him straight. I'm stuck to little bro like PVA. بغيت نهضر معكم على واحد الموضوع اللي كيهمنا كاملين، اللي كتخرج في بلادنا. مظاهرة حق مشروع، هي وسيلة حضارية باش نوصلوا الصوت ديالنا، لكن الاهم هو تكون هذه المظاهرات واش كتكون وسيلة ايجابية ولا تتحول لحاجة سلبية. خاصها تبقى سلمية. علاش؟ ملي كتكون سلميه، رسالة كتوصل نقيه، ما كاين حتى عوض باش يتجاهلوها. العنف ما كيخلي حتى نتيجه، غير كتخلي الصورة ديال الشباب مشوهة والمطالب كتضيع وسط الفوضى. وحنا شباب باغيين نشوفوا بلادنا القدام وباغيين نوصلوا صوتنا. خاصنا نعرفوا بلي الشغب ماشي هو الحل، وكسر الممتلكات هو الطريقة باش نغيروا الواقع. بالعكس، راه الممتلكات ملك الشعب كامل، يستافد منها حتى المواطن. المهم الدراري، كما كتشوفوا في هذا الفيديو، ها هو. قال لك هذا الفيديو هذا، هاد المظاهرة هادي زوينة، عجباتني حتى انايا، نبقى نعاودو بحالها تيتبدلو وتغير كلشي ان شاء الله. موراها ديك الساعة تنفرحو عاوتاني بالتيرانات وكاس العالم وكذا. المهم الدراري، والله كلشي غيفرح، كاع المغاربة، التيرانات يعمرو، كاس العالم كذا. المهم الدراري، تكمل الفرحة ان شاء الله. خصنا فهمتي شي حاجة اللي مهمة في البلاد الاولية، موراها نشوفو ان شاء الله داكشي الاخر. قال لك طنجة، تحية للناس ديال طنجة من هنا. فيديو زوين وخذوا الدراري عبرة. حتى الشغب اللي في انزكان ما نبغيش. ها شنو الشغب اللي انزكان والقليعة؟ المهم اكادير، ديك النواحي ديال اكادير، الدراري ما تعاودوهاش بالرجولة. الدراري، بحال هاد الشغب اللي كتشوفو هنايا ما نبغيوش الدراري، كيخيب السمعة ديالنا حنا كشباب. حنايا الدراري شباب واعيين، ما نديروش هاد الشغب الدراري. حتى واحد شي حاجة اخرى. يلا. المهم الدراري، كما كتشوفوا، قال لك سيدي يوسف بن علي بمراكش. المهم كما كتشوفوا، الليزر والعافية والشغب بزاف. الدراري، بلا ما ديروا بك، الله يرحم الوالدين الدراري، باش الصوت ديالنا يمشي وما يتجاهلوش. دري صغير كما كتشوفوا، هو دري صغير عنده شي 13 عام، هازينو الدراري حتى هو قيدو ولا ما عرفتش. المهم الدراري، دخلوا بعقلكم. الدراري كاملين غتكونوا شفتوا هذا الفيديو اللي ضرب 500 الف، نص مليون في نص نهار. كاملين غتكونوا شفتوه. المهم نخليكم مع الفيديو، موراها ندير لكم الراي ديالي. إشاعات وأكاذيب، إشاعات وأكاذيب، إشاعات المغرب ويا سيدنا سمع مزيان، وشعبنا مقهور، وشعبنا مقهور. يا الملك سمع مزيان، يا الملك سمع مزيان. لا صحة ولا تعليم، لا صحة ولا تعليم. دينوا لك الموت يا باش، دينوا لك الموت يا باش. ما كاين والو والو والو، ما كاين والو والو والو. يا سيدنا سمع مزيان، ويا سيدنا عطينا حقنا. ما نطلبوا حتى رئيس، غير ملكنا. عاش الملك. والحالة هي هي، والحالة هي هي. حكومة الحالة هي هي، والحالة هي هي. عيشونا في الشعارات، عيشونا في الشعارات. حنا الضحية، حكومة مشات وجات، حكومة مشات وجات. والحالة هي هي، والحالة هي هي. عيشونا في الشعارات، عيشونا في الشعارات. وحنا هما الضحية، وحكومة مشات وجات، والحالة هي هي. عيشونا في الشعارات، وحنا هما الضحية، وحكومة مشات وجات، والحالة هي هي. عيشونا في الشعارات، وحنا هما الضحية. وزارة نائمة، الشعب وزارة نائمة، الشبيبة مقهورة، الشبيبة مقهورة، وزارة نائمة. كما كتكونوا شفتوا الفيديو، كاين اللي قال لي، الاغلبية ديال التعاليق باللي هي جزائريه، ما عرفتش كيقولوا ليها واحد السمية بشكل واحد النهار واحد كاس افريقيا كنت شفتها تما ديال الصحافة سميتها الدار، كدوي لكم انا جزائرية كدا وديما مغربي، نتمناو ربحنا المغرب كاس افريقيا، وجات واحد الصورة اللي زوينة ومجموعة كدا. المهم الدراري هي جزائريه، وانا سمعتها بودني، وحتى هي اصلا déjà في الفيديوهات هما نخليهم فيها. المخزن كيقمع فينا في وسط بلادنا. فين نمشيو؟ نمشيو نهاجرو، كندوي على حقنا كيمنعونا. نظموا راسكم عاد اجيو نظموا كاس افريقيا. والملك سمع هاد الشيء، وسيدنا كتالو في وسط بلادنا والمخزن كيقمعنا. وبركة من هاد الشيء، بركة من الفساد، بركة من الرشوه. السلطة اللي تتكلف بالرخص ولم تعطينا الرخص. اللي كيهضر معاكم واحد. جراو عليا بالعربية، جراو عليا بالكيف. Oh, hi. Wait a minute. Who are you? السلام عليكم، انا جاية من مدينة سلا، ولكني الاصل ديال الاب ديالي جزائري من وهران. انا نحيي الفريق اتحاد العاصمة الجزائريه، وان شاء الله غادي نربحوا الجزائر 5 وبركان 1، وتمنينا ان شاء الله تدوز المباراة بدون فتنة وبدون شواش، ونكون الغاية وزينه الغايات يا ربي يا ربي. اليوم غيتفقسوا العدو، اليوم غيموت العدو، اليوم غيتفقسوا المخزن والبوليس اللي ما كيحملوش الجزائر. عاش الملك والصحراء غربيه. 1 2 3 viva l'Algérie. المهم الدراري، هنا غيكون مسالي الفيديو. متنساش تخلي واحد like، شي commentaire يكون زوين، وخليني لنا الراي ديالك في هذا الفيديو، و partager مع صاحبك الى عجبك الفيديو. نبغي نقول لكم واحد الرسالة اخيره: التغيير كيجي بالعقلانيه وبالنقاش والتعبير السلمي، بلا شغب وبلا عنف. بلادنا محتاجه صوت الشباب، ولكن محتاج يكون صوت واعي مسؤول وباني وماشي هاد. خليو صوتنا يوصل بطريقة حضاريه، حيت بالوعي وبالسلميه نقدروا نغيروا بزاف الحوايج. وتهلاو الدراري. So he's gonna get slapped if I don't have my piece today. I love my young boy, I won't lead him straight. I'm stuck to little bro like PVA.